سلام مزامور، اليوم انا فرحانه باش نبارطاجي معكم استعدادات ديالي السفر. اجيو تشوفوا معايا لا فاليز وشنو غادي نحتاجو وشنو اللي غادي خاص للسفر. سايي سي ليتي من بعد 2 ديال الخدمه سون كونجي بسبب كوفيد. اخيرا جو سوي اون كونجي. الوغ باش نسافروا من المهم نكونوا وجدنا كاع الحوايج اللي غادي نحتاجو طيله ايام السفر. دونك لا غتبعوا معايا غادي نوجد ما فاليز لسفيره صغيره كو بور كيلكو جور. اول حاجه غادي نديرو هي لو تشيك ليست، اي فين غادي نسجلو كاع لو بوزوان والاحتياجات ديالنا طيله مده السفر، ستادير الحوايج لي برودوي ديجيان دو بوتي لي دوكيومون بحال مثلا لا كارت ناسيونال لا كارت بونكير. هاد لا ليست غادي تعاونكم باش ما تنساو حتى حاجه. ما نساوش نتبعوا لا ميتيو، هذه حاجه اساسيه باش نعرفوا اين جونغ دو فيتمون غادي نحتاجو. من بعد عندنا اون ليست ديال البلايص اللي غادي نمشيو ليها، كوم سا غادي يكون عندنا ان بلاني لكل نهار. هاد لا ليست مهمه بزاف باش ما نضيعوش الوقت. اخر ليست وهي اهم حاجه، وهي لا ليست ديال البودجي، الفلوس، فين غادي نصرفوا الفلوس شحال وكيفاش. هذه فكره زوينه غادي تعاوننا في المره الجايه نعرفوا بالتقريب شحال غادي يخصنا د الفلوس في كل سفيره. من بعد تنقلب سوغ انترنت على البلايص اللي ممكن نزورو، على لي ريستورون لي زوتيل اللي خصو يكونوا على قد الجيب. في الحياه العاديه تنستخدم بزطام كبير فيه بزاف ديال الحوايج، ولكن دابا ما غاديش ينفعني. غادي نحتاج غير بزطام صغير غادي ندير فيه لي بابي اللي غادي نحتاج، الفلوس اي ما كارت بانكير. دابا غادي نوجد لا تروس ديجيان، غادي نحتاج شيتات سنان، دونتيفريس، لا بروس، شامبوان، وديما نختاروا غير لي ميني. غنضيف معاهم كذلك الدواء اللي ممكن نحتاج، بحال الدواء ديال حريق الراس، وما تنساوش الشارجور واللي زياد تقدروا تحتاجوهم في الطريق. بالنسبه للمكياج غادي ناخذ غير لو مينيموم بوسيبل، ان اكران سولير، روج ا ليفر، ماسكارا، مفر بوبيير، وما نساوش لي بانسو اي لو بارفان. بالنسبه للسبيبطات والصنادل غادي نديرهم في ان ساك اون بلاستيك. اي اونفان الحوايج اللي غادي نحتاج اللي اختاريتهم على حسب الجو بطبيعه الحال. اختاريت 3 ديال البيجامات فيهم اللي صيفيين وديالو شويه سخان، ملابس تحتيه، واحد لونسامبل فيولي، اون روب، دي اون جوب افيك لا شوميز، بيان سور لا سانتور، وما نساوش لي فولار. اما بالنسبه لي زاكسيسوار غادي نحتاج اون مونطر، نظاظر ديال الشمس، نظاظر ديال الشوف، وهاد لو بوتي شابو. كذلك ما نساوش باللي كوفيد باقي عايش معنا، دونك غادي نحتاجو بزاف ديال لي ماسك اي ان انتيسيبتيك. ايوا دابا وكذلك ما نساوش ان ساشي ساك اللي غادي نجمعو فيه الحويجات اللي توسخوا لينا. صافي هكا كنكونوا وجدنا لا فاليز ديالنا، كتكون الشنطه واجده. و ايوا يا سيادي شنقول لكم بون فواياج وغير بشويه عليكم في الطريق، كما تيقولوا في التأني السلامه وفي العجله الندامه. دونك غادي نكون غافي وفرحانه الا قلتوا لي فين غادي تمشيو هاد الصيف في ان بيتي كومونتير. تهلاو فراسكم ونتلاقاو في فيديو جديد. ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي باش يوصلكم كاع الجديد. شكرا.